السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف بقيتوا؟ تنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير واحسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الشكل ديال واحد الطاوله ديال الصالون اللي جات راقيه وجميله، وسبق لي وقدمت واحد عده اشكال ديال هاد الطاولات. الا بغيتوا تشوفوهم دخلوا للقناه وغادي تجبروا عده اشكال ديال هاد الطاولات. اليوم غادي نقدم لكم هاد الشكل ديال هاد الطاوله اللي جات راقيه وتحفه كما تشوفوا، وطاحت عليا رخيصه مقارنه كان بغيت نشريها. بطبيعه الحال بحال الاشكال تيكونوا شويه غاليين. اذا يلا معايا باش نشوفوا كيفاش صوبنا هاد الطاوله. نبداو على بركه الله. غادي نحتاجو زوج مرايات اللي غادي يكون فيهم القياس ديال 96 سنتيمتر في الطول و40 سنتيمتر في العرض، وتيبقاو دائما القياسات تتبقى اختياريه. وغادي نحتاجو هاد الاناء هادو، هما دي سالادي، سبق لي واستعملتهم، رخاص حتى هما، على داكشي تنستعملهم انا. غادي نحتاجو جوج ديال لي فاز ديال الزاج بطبيعه الحال، وانا غادي نصبغ كل شيء باللون الفضي. اذا بعد ما نشفوا منين صبغتهم باللون الفضي، غادي ناخذ هاد الستخاس هادو، ديك الحبيبات رقيقين ديال الستخاس. وهنايا غادي نستعمل حتى معاه، غادي نخلط معاه ديك الكليتير او كما تنقولوا لي بايات. غنخلطهم لان باش يعطي ديك اللمعان اكثر. اذا غادي نستعمل هادوك لي الستخاس رقيقين، او تنقولوا بحال الكافيار اللي تنقولوا في المغرب. هنا غادي نستعملوا هاد ليك ستيكرز، هما ديال الكاغيط والوجه ديالهم فيه بحال المرايه. غادي نقطعهم، غادي نقطع اشرطه كما لاحظتوا. غادي نقطعهم باش غادي نلصقهم على الجانب ديال هاد لي سالادي، هاد الاناء هذا. اذا غادي نلصقهم بعد هذاك غير البلاستيك من الفوق اللي غادي نحيدو لانه هو على شكل مرآة. اذا غادي هذيك غير باش تيحافظ على المرايه باش ما تتخسرش اللون ديالها. اذا صافي كملت القناه ب4. دابا غادي ندير حتى الفوق. ها نتوما غادي نديروها من الفوق حتى هما، غادي نلصق بالقناه ب4، ومن بعد غادي ندير حتى السالادي الاخر، حتى الاناء الثاني غادي نصوبهم بزوج وتشوفوا الشكل ديالهم. دابا غادي ندوزو للتزيين. غادي ناخذ هذا الغراء الابيض وغادي نديرو في زليفه ونزيد عليه الماء، ومن بعد غادي نرش عليه ديك الحبيبات، ديال الاستخاص مع ديك لي بايات، ديك الكليتير اللي خلطت معاه في اللون الفضي. اذا تبعوا معايا الطريقه. اذا انا من بعد ما ساليت ودرت الاناء الاول والثاني، وبطبيعه الحال عاوتاني ديك الغراء الابيض من الفوق ديال ديك الشيء اللي درت باش تيثبت مزيان. اذا دائما تنعاودوا من الفوق هادو تنعاودوا عليهم ديك الغراء الابيض. هنايا خديت عاوتاني الفازات بجوج، هاد المزهريات اللي هما حتى هما غادي ندير لهم نفس الشيء. غادي ندير لهم الغراء الابيض، وغادي ندير لهم ديك نفس الطريقه. غادي ندير لهم ديك الاحجار ديال لي بايات، مع هذوك الاحجار ديال الاستخاص. ومن بعد عاوتاني غنخليه ينشف، ونعاودو بفرشاه نعاودو عاوتاني من الفوق بديك الغراء الابيض باش نثبت عليه هذيك الاحجار. هنايا دابا غادي نجمع البياسات بعضياتهم باش غادي نصوب هاد الطاوله هذه.
هنايا غادي ندير غادي نبدا هاد لي غولات هاد الجرارات غادي نصبغهم حتى هما باللون الفضي بطبيعه الحال، ما يبقاوش في اللون الاسود. اذا غادي نصبغهم ونخليهم ينشفوا، غادي نركبهم. هما باش غادي نبدا، اول حاجه غادي نركب هاد الرجيلات ومع هاد لي فيس ديالهم، لان في الجانب غادي نركب، لان هاد المرايات الجناب ديالهم كما تتشوفوا راهم ديال الخشب، غير هما مصبوغين باللون الفضي. اذا هذا راه خشب، انا غادي نلصق عليه بالمسامر. غادي نثبتو بالمسامر وبالفيسوز بطبيعه الحال. بهاد لي فيس غادي نثبت هاد الجرارات هذا باش الطاوله تكون تتحرك. اذا غادي نثبت هاد الجرارات مزيان كما غادي تشوفوا بان غادي تكون ثابته مزيان، لانه خشب وقابط مزيان بليفيس. اذا غادي نكملهم اللي بقاو لي ديك الثلاثه اللي بقاو غادي تشوفوا هو الشكل ديالهم. وفوق ديك الشيء باش تسهل الطاوله اننا نقدروا نحركوها بسهوله. اذا هانتوما ركبت لها رجلين ب4. دابا ما بقى لي الا غادي نشكل الشكل ديال كما غادي تشوفوا الشكل ديال هاد الطاوله هادي. اذا خديت الاناء وحطيته في الجنب ديال هاد اللي غتكون القاعده ديال الطبله. غادي ناخذ هذا ماكسي فيكس سوبر غلو، اللي هي وليت نستعمل لانها جربتها وتتلصق مزيان وتنساعد بالمسدس. وهذه ماشي غاليه، لان خديتها من المغرب 5 دراهم، وجبرت بانها كل زوينه وتقدروا تستعملوها وتتلصق مزيان، غير هي تاخذ شويه الوقت. اذا غادي ندير كما تلاحظوا، غادي ندير هذيك وغادي نلصقهم بزوج. ها هما دابا لصقتهم بزوج، هانتوما تلاحظوا انها لاصقه مزيان. اذا غادي نستمر وغادي ندير عاوتاني لي فاز بجوج، هذوك المزهريات بزوج غادي ندير لهم نفس الطريقه ونفس لاكول، وغادي نلصقهم من الفوق وغادي تشوفوا كيفاش غادي يجي. هنا لصقت لي فاز بجوج وخليتهم ينشفوا مزيان. تبتو مزيان. دابا غادي ناخذ المرايه الثانيه اللي غنديرها من الفوق، اللي غتكون هي الطبله الفوقانيه. هنايا تنوريكم الحيط، انني درت مع الحيط باش غادي ناخذ القياس باش ما تمشيش، باش ما تكونش عوجه. درتهم هكا بزوج على الحيط، ومن بعد غادي ناخذ واحد المسطره ديال اللي تناخذ بها النيفو. القياس غادي ناخذ بها. انتما في هذيك اللي تيديروا الاعمال راه ما تعرفي بان هذيك فيه ديك النيفو اللي باش نصوب الطبله مزيان باش ما تجيش عوجه. اذا غادي ناخذ القياس مزيان، ومن بعد غادي نلصق. قبل ما نلصق غادي ناخذ القياس من الفاز، من هذوك بزوج من التحت، وغادي نقلب بطبيعه الحال الطبله، وغادي نلصق عاوتاني بنفس الطريقه اللي لصقت بها لتحت، ونخليهم تنشفوا. غادي تشوفوا الشكل النهائي ديالها. وهذا هو الشكل النهائي ديال هاد الطبله اللي جات تحفه وعجبتني هاد الشكل هذا، وبغيت نشارك معكم. كما تنقول دائما تنبغي نشارك معكم الحاجه اللي تنصوب وتتعجبني. اذا الا عجبكم نتوما هذا الفيديو، تنتمنى انكم تقولوا لي الراي ديالكم في التعليقات. وإلا عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايكات. وبالنسبه لي اول مره تيشوف القناه وعجبته القناه، تنتمنى انه ما يترددش انه يدير الاشتراك. وبما انني هضرت على الاشتراك، تنشوف بان
بزاف ديال اللي تيشوفوني المتتبعات ديالي، ولكن للاسف ما دايرينش اشتراك. تنتمنى انكم تبركوا على ديك الزر الاحمر باش يرجع هذا، وتبركوا على على ديك الجرس باش يوصلكم الجديد، لان تجيني في التعليقات بانه ما توصلكمش الاشعار والمشاهده قلالت. وتنتمنى انكم ديروا الاشتراك وديروا ديك الجرس باش يوصلكم الجديد اللي تنحط في القناه. وبالنسبه لهاد الطاولات راه كاينين طاولات وحده اخرين دايرهم في القناه، تنتمنى انكم تدخلوا القناه وغادي تجبروا بحال هاد الاشكال ديال الطاولات اللي درت، اللي سبق لي ودرت. اذا تنتمنى انكم تشاركوا هاد الفيديوهات مع الاصدقاء والاحباب، ونتلاقاو في فيديو اخر. والله يلاقينا في ساعه الخير، ونقول لكم تبارك الله عليكم الغزالات، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.